هو عصابجي، عصابجي. يعني يمكن احكي لك هاي الحادثة مال لما صار الانشقاق، كل حزب عنده 3 4 اشخاص شقاوات يدافعون عن الحزب وكذا ويهوبرون. هم عندهم صدام كافي، فاحنا عندنا كان واحد اسمه حسين هزبر على اساس يهوبر وهذه ما ادري شنو. صدام تابعه بسيارة الفوكس واجن، تابعه بسيارته وطارده مطاردة، لحق عليه على الجسر ببغداد، على الجسر المعلق، وصار قدامه وقف ونزل، ونزله من هذا، قال له اذا ما تصير ادمي، ضربه براسه هنا جراحه بشعب المسدس. هذا شقاوة، على اساس احنا مأمنين انه شقاوتنا، وعلى اساس هو يعني ضربه براسه وجرحه، قال له مرة ثانية.